يعني كمدرب دابا؟ كمدرب بديت المشوار ديالي كمدرب يعني رسمي مع الجمعية السلاويه. جيت خديت الجمعية السلاويه، كانت مكلاسيه ف l'aller، مكلاسيه قبل، هي الثانية في الاخر. ساليت بهم العام quatrième، troisième، يعني في 16 مباراة تكلاسينا troisième. كانوا ديك الساعة القسم الوطني الاول؟ القسم الوطني الثاني. ثاني ديك الساعه. القسم الوطني الثاني، وكانوا كيعيشوا ازمة ديال النتائج. وجيت دخلت على الفرقة في l'aller، كانوا هما المرتبة 15. 15، وخديت بزمام الامور وسالينا الدورة 30، كنا مكلاسيين الثالثين، كنا شوية ونطلعوا، شوية ونطلعوا على شويه، ولكن ما سهلش الله. ولكن كانت عندي فرقه صحيحه، كان عندي حمدان، كان عندي عبد الرحمة، كان عندي حمادة العشير، يوسف القناوي، ستيتو. يعني هاد اللاعبين اللي كتشوف دابا في القسم الوطني الاول، راه la majorité ديال اللاعبين كانوا معايا. فهنا كانت بداية جد جد متميزه. العام اللي من موراه غنطلع الفرقة لل première division، وغنبقاو مشاركين في كاس افريقيا حتى ال demi-finale، وغنخسروا مع فريق جيش الملكي في الرباط بالبينالتيات. طوسي وما ادراك ما الطوسي، والفريق ديال الجيش الملكي بالراقي، بالقديوي، بلاعبين كبار. كاس العرش هذيك، كاس العرش. في كاس العرش لعبنا ال demi-finale، صافي هذيك ال demi-finale اللي ضاعت منا، يعني بواحد الطريقة اللي هي ماشي، ولكن la fierté انك لعبتي مع فريق الجيش الملكي نصف النهاية. من موراها مشيت لتادلا، مشيت لتادلا، من موراها رجعت لسلا، من سلا مشيت خديت الحسيمه، خديت الحسيمه، من الحسيمه مشيت لايت ملول، رجعت لسلا، تادلا، وداد تماره، قنيطره، سلا، عاود خدمت في سلا. وانت سلا تابعك. سلا كنت انا هو ال sauveteur ديالو، فين ما كنت وحل كنرجع كنفكها، ماشي مشكل. الحمد لله. لانه كانت عندي واحد العلاقة مع الجمعية السلاويه، لا سيما مع الحاج شكري. ولكن نعطيك واحد الخبر اللي ما كيعرفوش الناس بزاف، انه السنه، العام اللي فات، ماشي هذا العام هذا، ال championnat ديال 2018 2019، 2018 2019، ديكلاريت رسميا على انه اوشلا اخر مرة غيتريني بالجمعيه السلاويه. يعني كنت ما عمري غنبقى نخدم السلا الى ان يرث الله الارض ومن عليها، احتراما لذاك السيد اللي كانت عندي معاه علاقة طيبة وكنحترمه، لانه كاينه مشاكل كثيرة ما وراء السور ديال سلا اللي انا غنى عنها، وخليت الفريق حتى les anciens joueurs ديالو، لانه انا بحالي بحال les anciens joueurs ديال سلا، لانه انا لعبت في سلا، كنتحسب بحالها. ولكن ما يمكنش اللاعبين ديال سلا انهم يكونوا يتحاربوا على فريق واحد. اللهم كنقول نخليه. فضلتي انت تبعد. فضلت انت تبعد وتخليه. العلاقة ديالي مع دوك الناس، باش تبقى العلاقة مع الناس مزيانه، لانه ما كايناش غير سلا في المغرب، ما كايناش غير سلا، ارض الله واسعه. لا، بطبيعة الحال، طبيعة الحال، طبيعة الحال، طبيعة الحال. واخا سي حسين، دابا سي الحسين ما كتدرب حتى فرقه حاليا هذا العام؟ دابا هذا العام انا كنت ديسيديت على انني دابا وقفنا بسلا، دابا ما بقيتيش مع سلا، ما دربتي حتى فرقه هذا العام 2019 2020. هذا العام ما لا، هذا العام باش نشرح لك مزيان، هذا العام عطيتو القراية قبل ما تكون كورونا وداك الشيء. début de saison مشيت دوزت deux stages en France، وجيت هنايا للمغرب، كان stage ديال ال coach mental حتى هو دوزتو. كنت يعني دوزت واحد 10 سنوات ديال العمل كان فيها شوية ديال stress، لانه ما كاينش غير ال football dans la vie، وانت كتعرف هاد الحرفة ديالنا شي شوية قبيحة بزاف من حيث الضغط ومن حيث عده اشياء. وحاولت ما امكن باش هذا العام يكون une pause بالنسبة ليا. تكون ونعطيه انه نقرا ونتعلم ونشوف ونرجع شي شوية للور، ومنها كت corriger les fautes ديالك، منها كتشوف من البعيد، حيت la vision par derrière كتعطيك بزاف ديال الحويجات. فهنايا كنحاولوا ما امكن باش انه حتى الانسان حتى ملي تعاود تدخل تخدم كتدخل بواحد الحماس، بواحد l'envie، بواحد العقلية جديده، بعده اشياء اللي كتكون كتختلف على السابق. الحمد لله. هي دابا ننتظروك ان شاء الله الرحمن الرحيم هذه السنة مع شي فريق. الا بغى الله. غير هو عندي واحد الاقتراح، انه كنتمنى على انه بغيت نخدم في القسم الوطني الاول، mais القسم الوطني الثاني كنعرف منين كيبداو فين كيسالي، يعني le niveau. بغيت نهز شي شوية يعني la gamme، نحاول ما امكن باش انه ندخلوا نخدموا في الفراقي الصحاح ان شاء الله الرحمن الرحيم الا سهل الله. ولا كان شي projet en plus في deuxième division اللي يكون معقول، un projet sérieux. ان شاء الله. علاش؟ حيت الكلمة هذا هو اللي كنقلبوا عليه، باش انه ان شاء الله الرحمن الرحيم حتى المشوار ديالك كمدرب ما يكونش السبب ديال الاخطاء ديالها ولا الاغلاط ولا عدم النجاح، كيكون عده اشياء انت كترضى بها. ف pour réussir راه خصو يكونوا بزاف ديال الحويجات. بحال بغيتي تصوب شي طاجين وما عندكش القوام ديالو، ما يمكنش يطلع طاجين واعر. باغي انت طاجين واعر ولكن ما عندك حتى، فهمتيني، القوام ضروري خصو يكون باش انه تطلع داك الطاجين يكون بنين. عطينا واحد مثال الطاجين، دابا وقيت العشاء. واخا كنضحكوا شي شوية باش ما نبقاوش في المعقول بزاف، ياك. دابا بغيت نسقسيك سي حسين، بطبيعة الحال انا كنعرفك متبع عن قرب البطولة الوطنية في القسمين ديالها، الاول والثاني وحتى الثالث، هو تعرف كل شيء تبارك الله وصل عليك متبع. بغيت ناخذ رايك في البطولة ديال هذا العام، سميوها بطوله كورونا كيف كيقولوا الناس، ديال 2019 2020 اللي كانت اطول بطوله في تاريخ المغرب في قسميها الاول والثاني وحتى في الهوات. اليوم بغيت تهضر لي على اش رايك فيها ديال هذا العام، في البطولة، هذه البطولة ديال هذا العام، القسم الاول والقسم الثاني، كيفاش شفتيها انت هذا العام؟